إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله، يمر بالإنسان فترات فرح وفترات حزن، وأعظم الفرح ما كان لله تعالى وبه سبحانه، فالفرح بكتابه وذكره وفرائضه ومواسمه وفضله ورحمته ليس كالفرح بشيء من الدنيا مهما عظم وكثر وحسن، لأن الفرح بالله تعالى وبما يتصل به سبحانه فرح دائم لا ينقطع وباق لا ينفد. وأما الفرح بالدنيا ومتاعها فهو زائل لا محالة، وصاحبه مفارقه بالموت ولا بد، والدنيا بأجمعها تزول ولا تبقى. إن أكثر الناس يفرحون بما له تعلق بالدنيا ولا يفرحون بما يتعلق بالآخرة، وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وهذا الفرح بالدنيا قد يكون سببا للعذاب، كما أخبر الله تعالى عن قوم عذبوا بعد فرحهم فقال سبحانه: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. وفي مقابل ذلك أمر الله تعالى بالفرح بدينه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. فالفرح بفضل الله تعالى ورحمته يشمل الفرح بكتابه وسنة نبيه وشعائر دينه. وأهل هذا الفرح في الدنيا يفرحون يوم القيامة بالجزاء، كما أخبر الله تعالى عن الشهداء بقوله: فرحين بما آتاهم الله من فضله. والمؤمن يفرح بطاعة الله تعالى وأداء الفرائض والنوافل لعلمه أنها سبب نجاته في الآخرة وفوزه بالدرجات العلى في الجنة. ويفرح بمواسم الطاعة لما فيها من تنوع الطاعات ومضاعفة الوجوه وإقبال القلوب على الله تعالى. ولهذا فرح النبي صلى الله عليه وسلم برمضان وبشر أصحابه رضي الله عنهم، فإنه حين ذكره ذكر ما فيه من ميزات كلها تتعلق بالنجاة من الإثم والفوز بالطاعة، كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه: قد جاءكم رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. رواه أحمد. فبشر صلى الله عليه وسلم ببركة رمضان، والبركة هي النماء والزيادة، مما يدل على أن الطاعات تزداد في رمضان كما يزداد فيه اكتساب الحسنات ومضاعفتها إلى أضعاف لا يعلمها إلا الله تعالى. فمقتضى قوله سبحانه في الحديث القدسي: الصوم لي وأنا أجزي به، يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي. رواه الشيخان. فمن لا يفرح بفريضة اختصها الله الكريم بالجزاء فلا يتناهى جزاءه سبحانه لسعة خزائنه وعديم ملكه وجزيل كرمه وعطائه عز وجل، فهو جزاء لا يحصيه عد ولا يحده حد ولا يخطر على قلب بشر، لأن الصوم صبر. وقد قال سبحانه: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
وذكر صلى الله عليه وسلم وهو يبشر برمضان فريضة الصيام، وهذا يقتضي الفرح بها لأن الله تعالى يحب فرائضه، كما قال سبحانه في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه. رواه البخاري. والمؤمن يحب الله تعالى فيحب بما يحبه سبحانه. وذكر صلى الله عليه وسلم وهو يبشر برمضان فتح أبواب الجنة فيه وغلق أبواب النار، وهذا يدل على رضا الرحمن سبحانه وعلى عباده، ومن لا يفرح برضا الرحمن سبحانه عن عباده. وذكر صلى الله عليه وسلم وهو يبشر برمضان سلسلة الشياطين، والشياطين تقوي بني آدم عن الطاعات وتزين لهم المحرمات، فلا يقدر الشياطين في رمضان على ما كانت تقدر عليه من أهواء المؤمنين المعظمين لرمضان المراعين حرمته وفضله. ولهذا تكثر توبة العصاة في رمضان، والتوبة سبب لفرح الرحمن سبحانه، ومن لا يفرح بشيء يكون سببا في فرح الرحمن سبحانه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم بضالته إذا وجدها. رواه الشيخان. وذكر صلى الله عليه وسلم وهو يبشر برمضان ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، وهي سبب لمضاعفة الأجور أضعافا كثيرة، وسبب لطول أعمار هذه الأمة في الطاعات ولو قصرت في السنوات، وهذا موجب للفرح العظيم. فمن لا يفرح بموسم فيه ليلة من قامها فقبل منه فهو خير ممن قام أكثر من 80 سنة. ولا يعقل قيمة الفرح بليلة القدر إلا من عرف فضلها وعظمتها، ولا يدرك أهمية الفرح بكونها محصولة في رمضان وفي عشرة الأخيرة إلا من يعي فضل قيام الليل ومنزلته عند الله تعالى. ولو حمد المؤمنون ربهم الدهر كله على نعمة ليلة القدر وكونها محصولة في 10 رمضان لما أدوا شكر الله تعالى عليهم بها. وفرح النبي صلى الله عليه وسلم برمضان هو فرح برحمة الله تعالى وعفوه ومغفرته وفضله وإحسانه لعباده، فكان لزاما على كل مؤمن أن يفرح برمضان كما فرح النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يكون باعث فرحه بها ما يشرع فيه من فريضة الصيام وفضيلة القيام وقراءة القرآن وتنوع الفضل والإحسان الموجب لرحمة الله تعالى بعباده وعظيم جزائه لهم على أعمالهم. ومن فرح المؤمن برمضان ما أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. ففرحته المعجلة بفطره حين يفطر بعد أن أدى فريضته، ولأداء الفرائض لذة يعرفها أهلها ويفرح بها أصحابها. إنه يفرح برخصة الله تعالى، والفرح برخصته سبحانه كالفرح بفريضته، لأن الله تعالى يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى عزائمه. وهنا تتمحض العبودية الحقة لله تعالى حين يفرح المؤمن بالمنع من شيء تعبدا لله تعالى، ثم يفرح بالرخصة بعد المنع تعبدا لله تعالى، ليكون المؤمن في كل أحواله في عبودية الله سبحانه ويلتزم بمقتضيات هذه العبودية. وأما فرحه عند لقاء ربه تعالى ففيما يجد عنده سبحانه من ثواب مدخر له وهو أحوج ما يكون إليه، كما قال تعالى: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله هو خير وأعظم أجرا. نسأل الله تعالى أن يبلغنا رمضان وأن يرزقنا فيه حسن الصيام والقيام، وأن يمن علينا فيه بالقبول والثواب إنه السميع المجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
فاتقوا الله تعالى وأطيعوه، وأحسنوا استقبال الشهر الكريم بالتوبة النصوح من جميع الذنوب، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. عباد الله، أهل الإيمان يفقهون الفرح برمضان ويعلمون لماذا هم برمضان فرحون، لأنهم ينظرون إلى عاقبة العمل في رمضان وما رتب عليه من عظيم الجزاء. وأما أهل اللهو والغفلة ففرحوهم برمضان إما أن يكون فرحا بمعصية الله من نوم النهار عن الفرائض وسهر الليل في مجالس الباطل، ففرحوهم به ليس من الفرح بالله تعالى ولا بشريعته في شيء، وعاقبته خسارة في الدنيا بضياع الأزمنة الفاضلة، وحسرة في الآخرة بالأوزار التي اكتسبوها في رمضان. ومن الناس من فرحه برمضان لا يعد أن يكون فرحا بالطعام والشراب وتنوع الفوائد في الليل، فهو فرح بما يفرح به بهائم الأنعام، ولا يليق بمؤمن أن يفصل بنفسه إلى هذا الدرك، كما لا يليق به أن يعامل رمضان هذه المعاملة. وأما أهل الفسوق والفجور وأرباب الشقاق والنفاق فإنهم يفرحون برمضان بما يبثونه في فضائياتهم من مسلسلات ماجدة ساخرة يبتالون بها فرحة المؤمنين برمضان، وبما شرعه الله تعالى فيه من أنواع العبادات بسخريته من دين الله تعالى وأحكام شريعته ودعوة الناس إلى تركها والتمرد عليها. وهؤلاء هم لصوص رمضان يسرقون من مشاهد قنواتهم ما اكتسبوه من حسنات بما يعرضونه عليه من أنواع الموبقات، فحري بأهل الصيام والقيام أن يجتنبوا فضائياتهم وأن يعتزلوا مجالسهم ويلزموا في رمضان مصاحفهم ومساجدهم لحفظ صيامهم وتكثير ثوابهم. وقد امتدح الله تعالى عباد الرحمن بأنهم لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. ألا وصلوا وسلموا على نبيكم الذي أمرنا الله به في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.